السلام عليكم، جيسبر كو vous allez bien. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو جيت نحكي لكم مع الاكسبيرينس تاعي في وسط البيام لي فوت اللي درتهم، نمد لكم دي كونساي يفيدوكم ان شاء الله، وان شاء الله كل واحد منكم يجيبوا بلا موين اللي حابها ان شاء الله. ان شاء الله فوالا. قبل ما نبداو ما تنساو ديروا ابوني تاكتيفي لا كلوش باش يوصلكم كامل لي نوتيفيكاسيون. ونبداو. ما تنساوش الفيديو شوفوا حتى الاخر. فوالا. بون انا كاتخيام اني قريت نورمال كيما لي زاني كامل اللي فاتو. باش نحطكم في الصوره، انا مانيش من العباد اللي كل ما نجي من ليكول نفتح الساكادو تاعي نقرا نو جامي. ان شاء الله نولي منهم، علاش لا. مي انا مانيش منهم دوماج. يقولوا لي غدوه عندك دفوار ريفيزي اللي هي فوالا. كتخيام اني كيما قلت لكم تخيمت الاول كنت نقرا نورمال كيما موالف مي بروبليم. عرفت نكون عرفتها ما كنتش نجاوب جاسيت كامل واش كان صاير ما كنتش نعرف نجاوب. بقيت هكداك نريفيزي وما نديش حتى ديت لا ماين 13. هذيك لا بروميير فوا في حياتي ندي 13 شغل. آه، انصدمت كما يقولوا، انصدمت كيفاش انا ندي 13. حطوا لي بيتا قدامي اخترت فيها، عطت لي الدمعه. جت لي وحده كانت معايا قالت لي عادك ديتي 13. قلت لها وي. قالت لي في الكاتخيام ماني كل واحد يبين النيفو تاعو. صلحت لي بالضحكه نورمال. انا قلت لها نوتي غلطه حنونه. في البيان هو اللي يبين كل واحد النيفو تاعو، وبقيت نخدم في هذيك البيتا. فوالا. فوت رحت للدار، بديت نبكي. فوت الفاكونس كومبلي نبكي. مبكيتش على جال هضرتها نو، هضرتها انريجستريتها في راسي مي مكنتش نبكي على جالها. بكيت على جال لا نوت. قلت كيفاش حتى وشنو هما اللي درتهم باش ديت 13. انا تعبت وما نلتش. كيفاش هذه يقولك اللي تعبني الاذى على ما نلتش. فوالا. دخلنا دوزيام تريمستر. عندي دوفوار نجي نفتح الكاي نفكر هذيك التخاذة اللي بديتها وسي نبدا نبكي. بعد قلت سيبو عابر وانا كي راح هكا. الباسي سيبو نتايه. كامل نطيح ونوضو مشي. مش غير انتي طحتي ولا عيب مشي كطيحي العيب كطيحي ومتنوضيش. فوالا. قعدت شغل حفزت في روحي باش نقرا. كملت قريت نورمال دوزيام تريمستر كيما موالفة. ديت لا موين 15. تخوازيام تريمستر كيف ومن بعد في بدا العد التنازلي تاع البيان وانا كنت مازال مبديتش نقرا. انا بديت نريفيزي البيان تاعي كي بقى 21 يوم. فوالا. نجي نهضر معاها تقول لي سي فغي، نقولها ما كنتش تقول لي سي فغي شغل. شغل مي امنونيش كنقول لهم مازال ما بديتش نهضر معاها. تقول لي كملت كلش وكان حلت لي سوجي، وكاين اللي يقول لك كملت كلش وحلت لي سوجي وكان مريحه شغل. تحطمت قلت يسمى غير انا نتاليه وخممت في راسي. درت عفسه في راسي قلت يسمى انا البيا مانيش راح نديه مش هنجيبو صعبه. وليت نقول ما خممتش بلي نعاود. كان عندي الباساج قد نقول كيفاش نباسي لي في بالباساج وماما وبابا مساكن وهذه الطيحه راني عارفه نوض شو شغل امنت كان مش كاين باللي سابو انني راح نطلع بالباساج. فوالا. من بعد نقعد شويه ندخل نو يبقى لك نهار وكابا نكملي بيه كلش عابر ولازم تقراي وتفكري العديان وتفكري اللي قالك هكذا واللي قالك هكذا واللي قالك هكذا. فوالا.
هذوك ال21 يوم ما فرصيتش على روحي صراحة، ما فرصيتش ولا كاين عباد يفرص لي يبقى كل دقيقة نو. انا احنا جوزنا بيا في رمضان، و في هذيك ملي دخل رمضان ما كنتش ما نعرفش ريفيزي في رمضان. لا فيريتي المسلسلات كامل كنت نتفرجهم نواسي كونيكتي نورمال، شغل الوحده ما عرفتش بيا نريفيزي شويه حشيه. كنت نريفيزي 6 ل 8، هذه هي. وجازو عليا ايامات يومين 3 جور مفتحش كامل الخاية، شغل دي فوا ننسى. ومن بعد شغل والله كنت متهاونة بزاف، كنت مستهزية بيه. كان يندمن على اللي كنت مستهزية بها بزاف. فوالا ايه. بقيت هكذاك بعد كتبقاو لي جوغ طويلة تاع الصح، بديت نفورسي تاع الصح، وليت نحفظ وي. الحق البيام غدوة عندي بيام، غدوة الحد. لا نورمالمون ندير الاثنين نورمالمون الحد. مهم الجوغ الاول كامل واش عندنا جوزنا في الجوغ الاول عربية وفيزياء، وجوزنا وسي اسلامية ومدنية. فوالا اللي شافية. عربية في الليل كامل تفكرت عابر عندك مادة يسموها عربية. انا عن كومبلي هكا من ذاك نفتح الكاين ريفيزيا مي مشي حتى راسي فيك شغل ما عندي حاجه بيها. عابر عندك مادة اسمها عربيه، ويا عابر حوسي على الكاي شغل. كانت الدار مخربه، نجبد سوجي نحطو لهنا، نجبد كاي شغل كانت تتلف لي. كل ما عنديش الوقت بزاف نبدا نريفيزي شويه في الماده، نقول لا الاخر اللي مانيش عارفه اكثر نحط هذا ونروح الاخر يسمى. ما نش عارفه كيفاش كنت ندير، مخي ما كانش عندي. وليت نحوس على الكاي تاع عربيه وين راه ما لقيتوش. على 11 ساعه اللي نحوس عليه وين راه ما لقيتوش. قالت لي ماما صيبو كليتي شهرين. قالت لي ماما روحي ترقدي. كانوا يرقدوا فيا بس انا ما كنتش ما كانش عيني كان فرقت. كنت حاب نزيد كاش من ريفيدي بس كنت حاسه روحي زيرو، كنت حاسه روحي والو. فوالا رحت نرقد زعما اللي كونتلي ما غمضتش عيني كامل. بديت نخمم انا نجيبو ولا ما نجيبوش، كيفاش حنجاوب. بديت ندى يا ربي ما تلحقش غدوه، ما تلحقش غدوه، مش حابه تلحق غدوه. بديت نبكي بس نبكي. من بعد صباح رحت دوزت نورمال. عربيه نورمال. جاوبت نورمال. اختي ما طلعتش عليها كامل كما قلت لكم، ما فتحتش كامل الكاي. فيزياء كنت مريفيزيتها ملي تخيمت وكيبقاو لي هذوك كل 21 يوم. ركزت عليها يوميات. فيزياء ريفيزيتها جبت فيها 17. اسلاميه ومدنيه. اسلاميه ديت 16، ما كنتش مكمله كلش تاع بروميير تريمستر، ما كفانيش الوقت باش نعاود نولي ليهم بورتو طاحوا لي. مدنيه كيف مدنيه مانيش شافيه اذا طاحوا لي تاع بروميير تريمستر. مي مدنيه وسي ما كنتش مكمله، وديت فيها وسي 16 وقيله. ومن بعد دوزيام جور احنا خرجنا بالحد. كي جوزنا النهار الاول كامل خرجنا على الخمسة. غدوة عندي مات واستوار جيو و انجليزية. فوالا يا عابر مات. كنت بقيت لوحدي العبكة ما كنتش فهمتها بيان، دونك نحاول في اليوتيوب كيفاش نفهمها. انا هذه كل ما تطيح لي انا ما كنتش خايفه يكون اللي يكون يطيح لي عليها نقاط بزاف. انا كيفاش حندير؟ حليت لي سوجي، جيت حشيه حليت لي سوجي استوار جيو ما فتحتهاش. مي كنت بديت نحفظ فيها من قبل. مي جغرافيا العام كومبلي ما فتحتهاش. انا اصلا سيام ملي طلعت من سيام فوالا ميم الوقت اللي ما فتحش كاي تاع جغرافيا.
قلبي انا وياها ما نتفاهموش، جامي نتفاهمو، ما نفتحش كامل الكاي تاعها، وهكاك راه جوزتها بلا ما نفتح الكاي. فوالا كيما قلت لكم، جيت في اللي كنت نحل في سوجي تاع مات نسيي، قلت لماما نرجع 3 تاع الصباح نريفيزي اونجلي. قالت لي انتي قلتي ولا واش؟ كيفاش عندك غدوه بيام تقولي لي نرجع 3 تاع الصباح تريفيزي؟ فوالا اونجلي، فتحت الكاي بديت نقلب واش حنريفيزي واش حنخلي انا. قريت لي باراغراف، نخاف نحسن في الباراغراف، ما نعرفش اللي من نديرها. قريت لي باراغراف ولقيت الكاي ورقت نشوف راسي، حطيتها تاع المخدة ما رقتش تاع الصباح، بديت نخمم روسي. من داك الغدوة رحت جوزت نورمال، ما خدمت فيها، ديت 18 والحمد لله ما طاحتليش هذيك العبسه اللي ما كنتش فاهمتها. فوالا مات جوزتها نورمال. هي واش كان عاد معاها، ايه كان عندنا مات الصباح، بعد موراها اونجلي. فوالا ان شاء الله نكون في حسنات هي. ايه جوزت اونجلي. اونجلي هربت لها جبت باباها كامل، ديت فيها دوز. رحت للدار. كي كملنا جوزنا، جو سي با اذا اونجلي جوزناه حشيه ولا صباح، نورمال ما صباح صباح. رحت للدار نجري، كنت صايمه رحت للدار نجري نحوس على الكايت الجغرافيا كش ما نشوف كش عرفت نشدها فيها راسي، كشغل وليت توسوست مع الوقت نقول نورمال نروح نجوزها بلا ما نفتح الكاي. فوالا رحت للدار وطاحت علي شتا، داك النهار اللي مشى فيا طاحت شتا. ماما تقول لي روحي نشفي شعرك تمرضي، وانا نقولها لا خليني ريفيزي خليني كش ما نشوف. فتحت الكاي بديت نقلب، ما عرفتش كامل واش راح نبدا، وكنا كاتبين بزاف واش راح نريفيزي واش راح نخلي اصلا. دونك غلقت الكاي نسيت شعري، عرفت رحت جوزتها. مالوغوزمون طاحت لي في التاريخ. أه لي كور تاع بروميير تريمستر خليني ما وليتش ليهم اصلا، ما وليتش ليهم كامل. جغرافيا خرجت حتى شبحت، كنت نكتب وصايل، المهم ما نخليش انا الورقه فارغه. وننصحكم جامي لا تخلوا الورقه تاعكم فارغه، سيروا راوغوا معاهم في السؤال. انا هذه جامي فوت عليا دوفار ما نديرش هذه العفسه، نسي نخلط حتى نجيبها. وشان مرة نكون من الكاي مفتحتوش اصلا، نبدا نخلط حتى نطيح في الصواب. فوالا وغدوة عندي جوزت رحت للدار، غدوة عندي سيونس فرنسي كنت مريفيزيتها من قبل، كنت قارنة أستاذة ما شاء الله. أنا معلومة كنت ريفيزيها مي فرنسي هذاك مرة ريفيزيتها، كنت مريفيزيتها من قبل. ديت 16 وجوزنا سيونس. السيونس مفتحتش الكلاسور روسي، وكلاسور راكم عارفين شعير فيه طويل بزاف. انا هذاك باش حنريفيزيه وما كفانيش الوقت باش نريفيزيها اصلا. كيفاش درت؟ رحت نورمال. أه جبت لي سوجي شفتهم، شفت لي سوجي وشفت الحل، شفت لي سوجي وشفت الحل ورحت نورمال وديت 14. صافا بالنسبه لوحده ما فتحتش كامل الكاي. وننصحكم كي يكون فات عليكم الحال وما ريفيزيتوش ما فتحتوش الكاي، ماشي تفتح الكاي وتبدا تقلب تقرا هذه عفسه من بعد تفوت هذه عفسه، كتضيع في وقتك في باطل. انا جي بخيفر ما تفتحوش اصلا، ولا شوفوا دي سوجي والحالات تاعهم، ركزوا مليح سيو فهموا داك الحل، فهموا ماشي تحفظوا، ما عندكش الوقت باش تحفظ، عندك الوقت باش تفهم. فوالا سي تفهم او تجوز نورمال. كما قلت لكم ريفيزيت اغلب من المواد رحت جوزت البيان تاعي، اغلب المواد ما كنتش مكملتهم. كما قلت لكم ما كنتش مكمله اسلاميه، مدنيه، استوار جيو، سيونس ما طلعتش عليها. فوالا عربيه كيف ما طلعتش عليها. مي لي ماتيير تاع حفيظه شغل
كنت طليتها لي من شويه مي تاع الصح تاع بخومييغ تريمستر اللي طاحوا لي بزاف ما طليتها ليها. بروبليم ماشي بروبليم، عرفت الشابه كامل شفتوا هذوك اللي قلت لكم ما طليتها لهم تاع بخومييغ تريمستر واللي طاحوا لي في البروفي، هذوك كي حطوا لي سويه فكرتهم، تعرفوا شنو فكرتهم وجبتهم صحاح. علاش تقولوا لي علاش؟ بروميير تريمستر تعبت وديت تخيت وي ولا نو، تعبت وكنت نقول قالنا يقولوا لي تعبينا انا عليه انا عليه تعبت وما نلتش ما نلتش في التريمستر بصح نلت في البيام. كل واحد ما قراش في التريمستر ما كفاش الوقت باش يعاود يقراهم للبروفي واش راح يصرى بيان سور واش راح يعرف يجاوبني. الحمد لله اللي انا قريت التريمستر، هادو هما الحفايس اللي عاونوني. كان كل حق البيام شغل كنت نخلط وصاي صفحه نفوتها صفحه نقراها صفحه نو ما نفهمش خطي. بزاف حفايس كانوا يصراو لي دونك العفسه اللي عاونتني كي كنت نقرا التخيمات. فوالا وانا نمدلكم نصيحه، نساو بلي عندكم بيام نساوه، مش نقولكم نساوه كيما انا للابد حتى ال21 يوم نو، نساوه جوزو تخيمستر الاول نورمال فوتوه. قراو ماشي غدوه عندك دوفوار ولا كومبوزيسيون تقول لا لا ما عنديش دوكا الوقت باش نقرا. حتى ما عنديش دوكا الوقت باش نقرا صح في البيام اصلا نو. ديروا عفسه في بالكم مصيرك حيتحدد غدوه بهذاك الدوار اللي حديروا ولا ذاك الكومبوزيسيون ولا لا موين تاع هذا التخيمات. فهمتوا؟ ما تبقاوش تخمموا في الباساج نطلع بالباساج نو، لازم تكون طموحاتكم كبيره باش تجيبوا لا موين شابه وليكم حابينها. انا كنت حابه نجيب 16 وجبت البيام نتاعي 15 68 ماشي كيما كنت حابته مي صافا بيسك ما كنتش مريفيزيا كلش كيما قلت لكم راكم عارفين. فوالا خلوني نكمل الفكره هذه اللي بديت فيها. كما قلت لكم كبروا طموحاتكم، طمعوا كونوا طماعين. تعرفوا معنى طماعين مش تقول انا ندي لا موين البي نتاعي ديس بزاف عليا ولا دوز نو، الطمع اكثر. فوالا اقراو التخيمات جوزوا لي كومبوزيسيون تاعكم، عندكم عطله 15 جور واش ديروا فيها. مانيش نقول لكم ما تحوسوش، مانيش نقول لكم تروحوا شي لحفايس هكذا، مانيش نقول لكم ديروش ما تعيشوش حياتكم نو. عندكم 2 سيمين دونك لا سيمين الاولى ولا الدوزيام شوفوا اللي يخرج عليكم عاودوا ريفيزيو واش قريتو في التخيمستر. ماشي كيما انا كنت ديك الفاكونس فوتها نبكي والفاكونس تاع دوزيام تخيمستر فوتها لعب وتحويس نو. فوالا عاودوا قراو عاودوا ريفيزيو واش قريتو في التخيمستر الاول. الحفايس اللي ما كنتوش فاهمينهم سيو فهموهم. قراو بلي جروب كان ماشي تروحوا تشبعوا هاك صاري تضيعوا وقتكم في باطل نو. راك عارف هادو ما يقصروش ريفيزي معاهم، كعرفوا ما يقصروا غلطات في داركم خير ما تروح تضيع في وقتك. فوالا ريفيزو بلي جروب كيما قلت لكم. ما تنساوش ما تفضلوش ماده على ماده، ما ديروش كيما انا جغرافيا ما طلعتش عليها كامل نورمالمون من ديك كفر وديت 14 دونك كون فتحت الكاي كابابل كنت راح ندي كتر نو. ديروا في بالكم باللي ما تفرطوا في حتى ماده، قراوهم كامل. باغ اكزومبل انت تقول هذيني ولا انت تقولي هذيني فهمتها هذه الماده هي اللي طلعني ايه اكون دايرين في راسكم ممكن فاهمين ودلك سوجي صعيب كيفاش ما خدمتيش فيها وتقولي هذه الماده خليني منها هذه الماده الاخرى طلعني وهذه اصلا مانيش فاهمتها. وهذه الماده اللي ماكش فاهمها يعطوك السوجي اسهل من السهوله وجو سي با كيفاش يقولوا. فوالا وما تجاوبش شغل تندم عليها صدقوني انا صارت لي مقبل تندم عليها.
شحال من مره كنت نسل هاد الماده ونخلي ماده واحده اخرى. فوالا، متفضلوا حتى ماده على ماده قراوهم كامل. ومتفوصوش على روحكم في لافان. نهار التالي غدو عندك بيام ريحو. وكيما قلت لكم ونعاود نقراو في التخيمست. ودوكايا كيما رانا في الفاكونس عاودوا ريفيزو واش قريتو. حلوا لي سوجي، شوفوا لي سوجي كي تتقدر عليكم. و باغ اكزومبل خاطر عندك البيام ومتفحش كامل الكاري كيما انا، واش درت باسيونس رحت شفت لي سوجي. دونك نتوما وسي شوفوا لي سوجي والحل تاعهم كابابل لي يطيحوا لك كيما هما، على الاقل تكون عندك فكره كيفاش حتجاوب. فوالا ان شاء الله نكون مديت لكم دي كونساي اللي يلزموكم ان شاء الله. ما تنساوش لي سوجي ولي سوجي ولي سوجي ولي سوجي. حلو حلو حلو، سورتو ها مات وفيزيك. انا مات وفيزيك كنت نحل. فوالا، نورمالمون كملت ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ما نكونش نسيت، باسكو نكره حياتي كندير فيديو ويكون عندي بزاف دي كونساي وما مديتهمش كامل. واذا كنت ما مديتكمش كلش ندير فيديو اخرى ان شاء الله ونسيي نمد اكثر واكثر. فوالا، على فان ما تنساوش ديروا ابوني وتاكتيفيو لا كلوش باش يوصلوكم كامل لي نوتيفيكاسيون. See you.